تخيلوا معايا نتنياهو كيتسارى وسط قطاع غزة بلا حراسة، والفلسطينيين كيصيحوا غزة إسرائيلية بصوت مرتفع. هادشي ما تيدخلش للدماغ، حاشا باش يديروها اخوتنا الفلسطينيين الرجال. ولكن هادشي اللي طرا في الجزائر، وبالضبط سنة 1959، من بعد 5 سنوات من اندلاع الثورة الجزائرية. الجنرال دوغول دار جولة في عدة مدن في الجزائر الفرنسية، لأن بطبيعة الحال ما يمكنش تكون هذه هي ذروة الثورة الجزائرية. هادو صور ديال المجاهدين وهما غاديين يستقبلوا الجنرال دوغول المعظم، ولا واحد هز حجرة، ولا واحد دار geste بسيط مع المستعمر ديالو. مع العلم أن الجنرال دوغول زار الجزائر 6 مرات. بارك الله فيك mon général، الله يعيشك. نعم، هادو هما الشهداء اللي ماتوا من أجل فرنسا. هادو هما اللي الجماجم ديالهم في متحف الإنسان، لأنهم رمز لمن ضحى برأسه لتحيا فرنسا.